السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة مستا كيتشن. كما عودكم جديد الوصفات، واليوم جبت لكم وصفة صيفية جدا رائعة مناسبة لفصل الصيف. فطائر في المقلاة. كما تعرفوا العائلات تاوعنا ما يبغوش حاجة ثقيلة في الصيف، يبغوا حاجة تاع بالخف. اول حاجه راح نبداو بها هي الحشو. كما راكم تشوفوا هنا طحنت الدجاج، كان عندي نص ستر طحنته، يعني ماشي كميه كبيره. بالنسبه للحشو تقدروا تستعملوا اي حاجه متوفره عندكم. درتهم في المقله مع شويه زيت، قليتهم مع شويه تانيك بصله مفرومه. من بعد نروح نزيد عليهم لي زيبيس كيما تبغوا ديروا نتوما. انا درت فلفل كحل، سكنجبير، ملح وشويه كركم وشويه لي زيبيس تاع الدجاج اللي ديما نستعملهم كي يكون عندي الدجاج، يعني لي زيبيس تاع هذوك الشاورما. نقلوهم كامل مع بعض. من بعد نروح نزيد لهم لا كريم فريش. لا كريم فريش تعطيكم ذوق بزاف شباب. انا اغلب الوصفات نستعملها. كما تعرفوا يعني اللي متابعيني من الاولى مع في القناه يشوفوا بلي انا نخدم بها بزاف. دروك نروحوا نحضروا العجينه، هي جد سهله. عندي كاس تاع حليب، نروح نزيد عليهم نص كاس تاع ماء دافي. هنا الكاس مستعمل تاع 220 ملل، هذاك المعروف كامل عنا في الدار. زدت عليهم السكر والخميره تاع الخبز، نخلطوهم مليح مع بعض كما راكم تشوفوا. من بعد نروحوا نزيدوا عليهم كميه صغيره تاع فرينه، حوالي 4 مغارف برك. قد ما يعني تعاون الخميره تاعنا تتفاعل. من بعد نروحوا نغطوهم، نخلوا ديك الخميره تاعنا تتفاعل. من بعد نكملوا بقيه المقادير. كما تشوفون نخلطوا في الاولى غير بالفوي. من بعد كما قلت لكم نروحوا نغطوها بالبابي سيلوفان ونخلوها تريح، يعني على حسب تانيك الحرارة في المطبخ عندكم كيفاش. كما تعرفوا في الصيف ما طوش بزاف باش تخمر، واحد 10 دقائق ولا ما با هكا. يعني غير ما تشوفوا هذيك الخميره تاعكم بدات دير فقاعات كما راكم تشوفوا، تزيدوا عليها باقي المكونات. هنا عندي كاس تاع سميد رطب كما راكم تشوفوا، يعني كاع رطب. نزيد عليهم هنا الملح ما ديوش في الاولى لانه ما يساعدش الخميره باش تختمر. خلطهم كامل مع بعض كما راكم تشوفوا. من بعد ما نخلطوا هنا العجينه تاعنا، راح نزيدوا عليهم الفرينه تدريجيا، يعني ما تزيدوهاش دفعه واحده، لانه الفرينه كما تعرفوا كاين اللي تشرب وكاين اللي لا. هذه دائما نقولها لكم. هنايا استعملت واحد 4 كيسان تاع فرينه هكا. بون هنا للزيت كان لازم انا نديرها في الاولى وانا نسيت ما درتوش. نتوما ما ديروش كيفي باسكو يغبنكم على التالي كي ديروه كيما هاك. انا حاولت ندخلها غير بشويه. هنا استعملت 4 مغارف كبار تاع زيت. نتوما هذا الزيت لازم ديروه كي تكونوا تخدموا في العجينه في الاولى، يعني قبل ما تلموها، قبل ما تعجنوها. بعد ما تكملوا العجينه تاعكم تعجنوا 1-2 دقائق 3. كما تعرفوا السميد يبغي العجين شويه. من بعد قضبت العجينه تاعي كما راهي وزنتها، شفت شحال فيها. وهنا تقسموها كيما تبغون نتوما. انا قسمتها على 10 قطع، نتوما تقدروا تقسموا كتر ولا قل، يعني كيما تبغون نتوما، يعني تانيك على حسب الحشو اللي كان عندكم. قسمتها كريات متساويه، يعني حاولت ندير بالتساوي بالميزان كيما راكم تشوفون. بعد خليتهم غطيتهم يعني باش العجينه تاعنا ما تنشفش وتساعدنا في الخدمه. لازم هاد العجينه تغطوها. هنا نطلي شويه تاع الزيت في السطح العامل تاعي. ما ننصحكمش ديروا الفرينه باسكو العجينه تاعكم غادي تزيد تنشف لكم. من احسن تستعملوا غير رشه خفيفه تاع زيت، هذا ما كان مسحه خفيفه برك. نحلوها هكا بالفراغه كيما راكم تلاحظوا على شكل طولي. حلوها هكا بالطول، ما نطولوهاش بزاف، غير شويه قد ما نطيقون عمروها بالحشو، هذا ما كان. حلوها شويه برك رقيقه، هي ما غاديش تنتفخ لنا بزاف. هنايا عمرتها بالحشو كيما شفتوا. درت عليها الدجاج اللي طيبته وزدت عليها شويه تاع طون برك، هذا ما كان اضافه صغيره. ثم تقدروا ما ديروش. وهنا زدت عليهم الفرماج هذاك تاع اللي يجي في البيدو ولا قواطه هذوك الصغار، يجي دايب، يجي شباب بزاف. من بعد نقضبوا الاطراف تاوعنا ونحاولوا نبلعوهم مليح، نغلقوهم مليح باش كي نجو نطيبوها العجينه تاعنا ما تنحناش. حاولوا تضغطوا عليها مليح
هكا بلعوها شغل تقرصوها هكا بصبعيكم. من بعد كي نجو نطيبوها، هذا الجهه اللي رانا نبلعو فيها هي اللي غادي نحطوها من تحت باش طيب لنا هي الاولى وتنغلق يعني باش ما تنحلش. هنا عندي هذا الطاجين فيه زوج وجوه، يعني وجه هكا كيما راكم تشوفوا مخطط كيما البانينوز، وجه جاي بلا. طليته بشويه تاع الزيت وحطيت الفطائر تاوعي. تقدروا تستعملوا هذا الطاجين اللي راه متوفر كامل في الاسواق، يعني انا صراحه اول مره نستعمله. حاولت حية اللي بديت بها هي هذه الفطائر، طيبتهم فيه وكان النتيجه ما شاء الله، يطيب روعه ما شاء الله. يعني لا شفتوه نصحكم تشروه. تانيك اللي ما عندهمش بانينوز تقدروا تستعملوا هذه في بلاصه البانينوز. انا عندي وحده بصح بغيت نسيه يعني كيفاش يكون الطياب فيه، وكان صراحه طيب غايه ما شاء الله. ومام تانيك ما يديركمش وقت بزاف في طيبه الفطائر. كما تشوفوا هنايا حاولت نطيبهم على الجهتين، وتانيك تطيبهم في الجوانب باش ما يقعدونش هكا العجين تاعهم خضر، وما تطولكمش بزاف بالخف الطيب. كما راكم تشوفوا قطعت لي كميه ما شاء الله لا باس بها، يعني راهي توكل عائله ما شاء الله. هادو درتهم للعشاء وجو يشبعوا الله يبارك، وتانيك ما يدوش الوقت بزاف كيما شفتوا. انا قسمت معاكم وحده وشوفوا كيفاه تجي العجينه تاعها فارغه من الداخل، طريه ومعمره بالحشو كيما راكم تشوفوا. مام هذاك الفرماج شوف كي يجي دايب. ننصحكم تجربوا هذه الوصفه لانه وصفه صيفيه بامتياز. كما تعرفوا الدراري والعائلات ما يبغوش كامل يبغوا حاجه ثقيله في الصيف، يبغوا غير حاجه خفيفه، وكما تعرفوا البطاطا المقليه ويعني غير لي ساندويتش وكاع هذا ما كان. كثروا لهم هذه الوصفات. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم هذه الوصفه. اذا عجبكم فيديو ما تنساوش ديروا لي جيم كومونتير كيما مداري، واذا جربتوا الوصفه ما تنساوش تخلوها لي، ترسلوا لي تطبيقاتكم باش نبارطاجيهم عندي في ستوري هكا باش تشجعوني نتشارك معكم وصفات اكثر. ونتلاقى في فيديو جديد والسلام عليكم.